تشاهد هالصور هل كانت تشهد بيك؟ كانت رافضة بس انت تجبرها. لا تفضح ستر هل بدتك فوقاه، لا تفضح ستر هل بدتك فوقاه. بنية بيت لا تكسر بخاطرها، تحبك رادتك فارس أحلام تصير، مو واهس ولما يقضي تشمرها، مو واهس ولما يقضي تشمرها. وحدة بوحدة ربك ما يطق بحجار، عتبة باب بيتك زحمة تخسرها، تهددها بصورها اللي كانت تهد بيك، كانت رافضة بس انت تجبرها. تهددها بصورها اللي كانت تهد بيك، كانت رافضة بس انت تجبرها. شافت بيك ابو وليداتها تخليك، لا تفضح هذا ما بيك تسترها، لا تفضح هذا ما بيك تسترها. الغشيم عيونه ما يفهم حكي النظرات، الصورة اللي ما تعجبك لا تأطرها، الطير اللي بالقفص يشتري العش بروح، شافت بيك كل شي وكل شي ما غرها، على نيتها فكرت بالحلال وياك، شافت شاربك هو اللي حررها. تجي وتقودها وفارش بنيتك ذيب، رغم كل هذا تفرش لك مشاعرها، خافت لا تخسرك يا ردتها تطيح، طاحت يا ضميرك ما معبرها. خافت لا تخسرك يا ردتها تطيح، طاحت يا ضميرك ما معبرها. على ايدك ربت ما ربت يم هواي، قصيدة وأمنت بجفوف شاعرها، مغمضة وياك راحت وانت كلك عين، مغمضة وياك راحت وانت كلك عين، تحلف بيك كانت وانت تكفرها. وصلت مرحلة من عيون أهلها تخاف، بس بعيونك تأمن ضفايرها، ما شالت ذنب شالتك يا ابن الناس، ما شالت ذنب شالتك يا ابن الناس، بيا حظ وبخت سمعتها تكسرها. راجع قصتك تلقى الفراغ هواي، ارجع للبنية وشوف مصدرها، فقيرة وبالتوادم سكتت على الصار، فقيرة وبالتوادم سكتت على الصار، لو عدها ربع ما شفتك شرها.